أنا الدكتور أحمد فيصل عبيد، دكتوراه في الكيمياء السريرية، أحد تدريسي جامعة بابل كلية طب حمراء. محاضرتنا لهذا اليوم راح تكون حول موضوع Oxidative Phosphorylation. الفئة المستهدفة هي المراحل الأولى من كلية الطب، من كليات الطب. Oxidative Phosphorylation. بهاي المحاضرة بالحقيقة راح نتعرف على مصير الإلكترونز that are released from the all processes of catabolism that occur in the biological system. مثل ما واضح لكم Oxidative Phosphorylation composed of two processes coupled tightly اللي هن oxidation and phosphorylation. Both of them occur in the mitochondria. راح نبدي بالاوكسيديشن البروسيس الأولى اللي هي صدر البداية. الاوكسيديشن occur in the mitochondria مثل ما قلنا. الميتوكوندريا مثل ما أخذتوا بالمحاضرات السابقة عبارة عن two layers، عندي الأوتر membrane وعندي الانر membrane. طبعا بيناتهم أكيد راح يفصلن سبيس، هذا السبيس أسميه انتر membrane سبيس. كذلك عندي سبيس داخلي عن الانر membrane سميته الماتريكس. طبعا هذا الترتيب كلش مهم لأنه راح نتعرف شلون راح يصير انتقال البروتونز والإلكترونز خلال هذين التو سبيسز. الأوكسيديشن اللي راح يقوم بها فور كومبلكسز موجودة كلها بالانر membrane، عبارة عن ترقمة من الواحد للأربعة. عندي الكومبلكس 1. الوظيفة الأساسية للكومبلكس 1 هي عملية الهارفستنج، راح تاخذ الإلكترونز from the reduced equivalent of the NADH راح ينطي إلى الكوإنزيم Q. الكومبلكس الثاني راح ياخذ الإلكترونز من 5H2 راح ينطي كذلك إلى الكوإنزيم Q. نوصل للكومبلكس 3. الكومبلكس 3 راح ياخذ الإلكترونز اللي متجمعة وين بالكوإنزيم Q راح ينطيها إلى another molecule اسمها السيتوكروم C that attached to the complex 4. الكومبلكس 4 ياخذ هني الإلكترونز اللي هسه وصلن وين للسيتوكروم C، راح يعطيها إلى الفاينل اكسبتر. احنا قلنا انه عملية الاكسيديشن، عملية الترانسبورت اوف الكترونز from molecule to molecule لازم تنتهي بفد ريجنرابل سبيشيز. احنا بالهيومن وكل البرايمتس هذا الاكسبتر هو الاكسجين، الفاينل اكسبتر اوف الكترونز. اخذ الالكترونز تحول الى ووتر and expired by inspiration. طيب هاي العملية كلها اللي راح تؤدي الى تكوين اكشن بوتنشال. شلون قاعد يتكون الاكشن بوتنشال؟ قاعد يتكون عن طريق الترانسلوكيشن اوف بروتونز من داخل الماتريكس الى الانتر ممبرين سبيس. احنا قلنا بان هذين الممبرينز التو ممبرينز impermeable to protons، يعني البروتونز ما تقدر تعبر عن طريقها. شنو اللي قاعد يخليها تعبر من الماتريكس للانتر ممبرين سبيس؟ اللي قاعد يخليها هو انه these complexes exposed to both spaces، يعني متعرضه للسبيس الاول اللي هو الماتريكس والسبيس الثاني اللي هو الانتر ممبرين سبيس، بحيث تقدر تنقل البروتونز من الماتريكس to the inter membrane space. فراح يصير عندي high level high concentration of protons بالانتر ممبرين سبيس مقابل low concentration مال بروتونز بالماتريكس. هذا راح يولد اكشن بوتنشال. شو راح استفاد من الاكشن بوتنشال؟ راح استفاد من عنده بالبروسيس الثاني من الاوكسيديتيف فوسفوريليشن اللي هي عمليه السينثيسيس اوف ATP او الفوسفوريليشن. يقوم بها كومبلكس 5. الكومبلكس 5 will permit the entry of the protons to the matrix, re-entry. الحين البروتونز مو طلعت translocated to the intermembrane space، الان راح ترجع تدخل عن طريق الكومبلكس 5 اللي هو بالحقيقه انزيم ATP ساينثيز، راح تدخل الى داخل الماتريكس. اثناء الدخول مالتها راح يتولد عندي فورس، الكتريكال فورس نسميها بروتون موتيف فورس. البروتون موتيف فورس تولد انرجي، الكتريكال انرجي نقدر نحولها الى كيميكال انرجي عن طريق الستورج بالفوسفيت جروب، توليد ATP من ADP. تكون عندي ATP احنا سميناه انرجي كارير موليكيول، نقدر نستفاد من عنده باي بروسيس داخل الجسم تحتاج الى انرجي. طيب الجزء الاول اللي هو these four complexes سميناها الاوكسيديشن، وهذا الكومبلكس نسميه الفوسفوريليشن. عمليه انتقال الالكترونز
from one complex to the another is called electron transport chain باعتبارها قاعد تصير متسلسل. نعم. هذا ملخص للي قاعد يدور داخل الميتوكوندريا. قاعد تلاحظون بانه هذا الشكل البيربل هذا قاعد يمثل لي كل الكومبلكسز المسؤوله عن الالكترون ترانسبورت تشين. قاعد تشوفون انه قاعد يسوي ترانسلوكيشن للبروتونز from the matrix to the intermembrane space. اثناء عمليه انتقال الالكترونز it will accepted by oxygen. نفس الوقت الري انتري اوف بروتونز to the inside of the matrix راح يقوم بها ال ATP synthase اللي يسمينها complex 5. هاي العمليه راح تولد لي ال ATP from the ADP اللي عمليه سميناها سابقا بالفوسفوريليشن. فالانرجي اللي جتني من الفلو خلينا نقول مال البروتونز to the matrix راح تتحول الى chemical energy. نعم. الان كنا انه these two processes are coupled. يعني شنو؟ يعني وحده تصير ورا الأخرى، لازم يصيرن مترافقات. تبدي الاكسيديشن عمليه الاكشن بوتنشال اللي يولده راح يؤدي الى الفوسفوريليشن. منو راح يقوم بالريجوليشن مال هاي البروسيس؟ بالحقيقه الفاينل كومبلكس اللي هو الاي تي بي ساينثيز هو راح يكون المسؤول عن عمليه الريجوليشن اوف اول بروسيس حتى الاكسيديشن. شلون؟ الاي تي بي من يكون بابندنس يعني عندي هاي ليفل اوف اي تي بي، هاي كونسنتريشن اوف اي تي بي، بالمقابل من اللي ما راح يتوقف انهبيتد راح الاي تي بي ساينثيز راح يتوقف عن العمل باعتبار انه اي دي بي بعد ما عندي. انا اكو بالانس بين الاي دي بي والاي تي بي. من يتحول جزء كبير من الاي دي بي الى اي تي بي ايش راح يصير عندي؟ راح يصير عندي لو ليفل اوف ذا سبستريت. فبالتالي الاي تي بي ساينثيز راح يتوقف عن العمل. من يتوقف عن العمل الري انتري اوف بروتونز من الانترممبرين سبيس تو ذا ماتريكس راح يتوقف، وبالتالي all the electron transport chain will be stopped together. طيب هاي العملية كلها مثل ما قلنا is regulated by ATP synthase اللي هو in turn regulated by many enzymes أو many hormones مثل الأدرينالين أو النورادرينالين. أكثر من مرة أكدنا بأنه these two processes are coupled. شنو اللي ممكن انه يوقف هاي الكابلنج؟ يعني هن تايتلي كابلد بس مو اولويز كابلد. ممكن انه يتوقف هاي الكابلنج بين اوكسيديشن اند فوسفوريليشن، يعني يصير الاكسيديشن وحده بس الفوسفوريليشن ما يكتمل. هذا يصير with many exogenous and endogenous molecules. فمثلا لقوا انه many exogenous molecules مثل الدايناتروفينول والدايناتروكريسول these are pesticides تستخدم عمليات زراعية. ممكن انه زي البيرمابيلتي اوف انر مايتوكوندريا ممبرين. احنا قلنا بانه كل الاكشن بوتنشال عولنا عليه. ليش؟ لانه الممبرين الانر ممبرين راح يكون impermeable to protons، فبالتالي ما راح يصير انتقال من طلعا البروتونز translocated to the intermembrane space ما راح يرجع من جديد الا عن طريق الاي تي بي ساينثيز. لكن من ازيد البيرمابيلتي اوف ذس membrane فبالتالي الاكشن بوتنشال اللي يتولد راح يرجع diffuse. هذني البروتونز will diffuse again to the matrix على مود يساوي الجريدينت اللي بين الماتريكس والانترممبرين سبيس. فراح يتوقف عندي تكوين الاكشن بوتنشال وما راح يكون عندي الكتريكال انرجي اقدر احولها الى كيميكال انرجي. هذا هو مبدا التوكسيسيتي اللي يسوي لي اياه الانكابلرز الاكسوجينوس انكابلرز مثل الدايناتروفينول والدايناتروكريسول. طيب endogenously physiologically ممكن انه اسوي uncoupling between oxidation and phosphorylation؟ بالحقيقه ممكن ويصير هوايه عندي داخل الجسم. الاكسيديشن الانرجي produced from oxidation اذا ما وظفتها ما خزنتها ككيميكال انرجي بالحقيقه will be dissipated يعني تتحول الى another form of energy اللي هي الثيرمال انرجي. الجسم ممكن يحتاج الثيرمال انرجي in many cases مثل الكولد ويذر. الجسم ظروف مثلا بيئيه بارده يحتاج الى تكوين انرجي على مود تحول اياه الى هيت. اذا تحول الى كيميكال انرجي انا ما استفادت من موضوع الهيت هنا
وإنما تحول إلى chemical energy. فإذا سويت uncoupling between oxidation and phosphorylation هنا راح يتولد عندي heat thermal energy، راح استفاد من عندها warming the body. فإذا عندي many proteins responsible for this process، نسميهن uncoupling proteins UCPs. uncoupling proteins عندي many types، أهمها from the UCP1 to the UCP5. These proteins found mainly in the adipose tissue، والمفروض تعرفون ليش بالadipose tissue. تذكرون ما أخذنا سابقا أنه الadipose tissue هو main source of reducing equivalents. NADH والFAD H2 mainly produced in the adipose tissue باعتبار process of beta oxidation. The accumulation of these equivalents راح تعطيني فرصة أن أقدر استخدمها بعملية الأكسديشن. لكن وظيفة الUCPs هي فصل الأكسديشن عن الفوسفوريليشن على مود أبقي الطاقة اللي تحولت لي من الأكشن بوتنشال أحولها إلى ثيرمال انرجي. نعم. كملخص للمحاضرة، Oxidative phosphorylation occur mainly in the mitochondria. These are two processes coupled together. One, the first process is the oxidation, tightly followed by the phosphorylation. وظيفة هاي العملية هي harvesting of electrons captured by the reduced equivalents اللي هي NADH والFAD H2، واقدر احولها الى اكشن بوتنشال الكتريكال انرجي، اقدر استثمرها بتحويلها الى كيميكال انرجي عن طريق الفوسفوريليشن عن برودكشن اوف ATP. ومثل ما اخذنا من بدايه هذا الكورس لحد الان، ATP هو الانرجي كارير اللي ممكن استخدمها وكانه باتريز، خلي اعتبرها اقدر استخدمها any process that need energy inside the biological system. شكرا جزيلا لاستماعكم، والسلام عليكم.